معكم المهندس محمد توفيق، مهندس ميكانيك، خريج جامعة البلقاء التطبيقية، كلية هندسة تكنولوجية 2018-2019. مهندس صيانة سابق لمصنع نبلاء، أيضا كذلك بعد ذلك مهندس ميكانيك في شركة الرام للصناعات الدوائية، ومهندس ميكانيكال ديزاين في الإشباك في الإنشاء الميكانيكي، الإنشاء بلمبينج وفاير فايتنج. طبعا اليوم راح أكون معكم في دورة الإشباك سيستم. إن شاء الله محو دورتنا إن شاء الله تطلعوا فيها بفائدة كبيرة جدا. خلال هذه الدورة راح تتعرف على محاور جديدة ومصطلحات مهمة جدا، كذلك راح تتفهم محور الإنشائي اللي يخص مهندس الميكانيك في عملية التكييف والتبريد. نتوقع إن شاء الله بهذه الدورة أنك تطلع منها فاهم عملية التكييف والتبريد بالشكل الصح والمطلوب، أيضا قادر أنك أنت تعمل عملية تكييف وتبريد لأي منشأ، سواء كان منشأ صغير أو منشأ كبير، يعني مصانع مثلا أو منشأة شركات كبيرة، قادر أنك تعمل عملية تصميم للتكييف والتبريد لها، وكذلك تحسب الريبورت وتكتب ريبورتك أنت كمهندس ميكانيك، أيضا تعمل تصميم اللازم، عملية موازنة الهواء، أيضا كذلك نتعرف على محاور الدورة اللي راح نمر أو نأخذها إن شاء الله بإذن الله في هذه دورة إشباك سيستم. بداية بأول محور راح نأخذه وهو Introduction Comprehensive for HVAC System, Basic Concept, Types and Selection Indoor and Outdoor Unit. راح نحكي في مقدمة عن ال HVAC System، وكذلك أهم المفاهيم الرئيسية اللي فيه، أنواع HVAC، وكذلك عملية اختيار الأوتدور والإندور، وحدات الداخلية والخارجية للإشباك اللي عندنا. أيضا كذلك المحور الثاني راح نعرج عليه وهو محور مهم جدا. هذا المحور راح نتحدث فيه عن الفيبر كومبريشن ريفريجريشن سايكل اند سايكومتريك شارت، عن دورة البخار الانضغاطية، ونفهم آلية التبريد وآلية التسخين، سواء كان التبريد في الصيف أو التسخين في الشتاء أو التدفئة زي ما في الشتاء، هي دورة البخار الانضغاطية. وكذلك نعرف كيف نتعرف على السايكومتريك شارت اللي خاص بالإير، الهواء، ونطلع منه الخصائص، كذلك كيف استخراج منه الخصائص. أيضا المحور الثالث اللي راح يمر معنا في هذه الدورة إحنا وراح نتعلمه عملية الكالكوليشنز، الحساب، سواء كان منشآت زي ما تحدثنا كبيرة أو منشآت صغيرة. بدنا نتعرف كيف آلية حساب الهيتينج اند كولينج لود استيميشن. فأنا بدي أعرف كيف أحسب هيتينج اند كولينج لود استيميشن، سواء إما بطريقتين، إما ارتماتيك حساب يدوي، أو بواسطة هاب بروجرام، برنامج الهاب، اند برنت ريبورت، وكذلك طباعة التقرير من برنامج الهاب، التقرير اللي حسبنا فيه الكالكوليشنز للهيتينج والكولينج لود استيميشن. وكذلك بالارتماتيك كيف نعمل سمري لهذه الهيتينج اند كولينج لود استيميشن. وكذلك نتعرف احنا شو الاستفاده اني انا عملت عمليه الكالكوليشن هاي. ليش انا؟ عشان انا اروح اعمل عمليه سيلكشن من الكتالوجات باختيار التايب اتشباك، سواء كان بنوعين، الووتر او الدايركت اكسبانشن، لهاي الامور. فالان عمليه الحساب هاي عشان انا خطوه بعدها، كيف بعد ما حسبنا نروح نمسك كتالوجات، وكيف انا اختار آلية التكييف او المكيف ضمن المواصفات اللي انا حسبتهم من خلال هاي عمليه الكالكوليشن اللي عملناها. Knowing hinge for our architectural schemes، المخططات المعمارية، كيف احنا بدنا نتعرف على هذه المخططات المعمارية and read it، وكذلك قراءة هاي المخططات المعمارية بالشكل الصحيح، انه نفهم شو هذا المخطط، كيف هذا المخطط المعماري بينقرأ، كيف ايضا كذلك show and hide layout، كيف اللاي اوتات ان نظهرها ونخفيها، ونختص احنا باللاي اوت اللي احنا بتخصنا،
نعمل كوبي عن الجنرال، وكذلك نعمل شغلنا على هذه اللي اوت، كذلك طباعة هاي اللي اوت. هذا ان شاء الله راح نيجي نتعرف عنه في قادم الامور، كيف انه احنا نتعرف هذه المخططات المعمارية. في كل هذا المخطط المعماري انت زي ما بيحكوا انه انت مهندس ميكانيك لك شغله، مهندس الكهرباء كذلك له شغله، مهندس المدني كذلك له شغله. كلكم بتجتمعوا بمخطط، او اللي هو كلكم بتجتمعوا مخططات واحده اللي هي لي اوت كامله. نحن بناخذ كوبي من الجنرال بنحط شغلنا عليه كمهندس ميكانيك، نحط فقط شغل المهندس الميكانيك فقط في اللي يختص في هاي دورتنا الاتش فاك سيستم، الاتش فاك اللي حالها. الان في مخططات للميكانيك غير الاتش فاك اللي هي زي الفاير فايتنج، البلمبينج، كل هذول بينحطوا كل واحد على مخطط حدا لوحده. ايضا كذلك يا شباب راح نتعرف على محور مهم جدا في هاي الدورة للسايز دكت اندكت سايز اوت بروجرام. كذلك عملية انه انا اذا عملت عملية اتش فاك تكييف وتبريد بحتاج احيانا في بعض انواع التكييف والتبريد انه امد الدكتات عشان عملية نقل الهواء سواء كان من الماكينة الى ناشر الهواء، فبحتاج انه اصيص شباب هذا الدكت. فمهم جدا هنا عملية تسييس الدكت وعملية اختيار الدكت مهم جدا لأنه كذلك سيلكشن ديفيوزر، اختيار الديفيوزر نشر الهواء بشكل مناسب. وأيضا كذلك وين موقع هذا الديفيوزر ينحط في الحيز اللي عندي سواء كان غرفة أو حيز، كيف بيتم آلية اختيار الموقع لهذا الديفيوزر اللي على أساسه انه ايش يصل الهواء بشكل مناسب لهذا الشخص او الناس اللي بتكون موجوده عندي. شباب ايضا كذلك زي ما بنحكي سيلكشن بامب، اختيار مضخه. كيف آلية اختيار مضخه انا عندي، على اي اساس بيتم اختيار المضخات او الاليه اللي انا بدي اروح فيها اشتري مضخات بجميع انواعها، لكن هون راح تختص فقط في مضخات التشيلر، لكن احنا بنحكي عن جميع انواع هاي المضخات. سيلكشن فان، بنحكي عن المراوح، آلية اختيار المراوح سواء كانت للفان اكزوست او الفان فريش، فهو انت هون بهمك كيف آلية اختيار الفان المراوح اللي عندي. وعبر كذلك رح نتطرق شوي كيف عملية الحساب هاي سيلكشن فان البريشر دروب من خلال برنامج نحكي الار اتش فاك شباب، لكن مش باختصاص الار اتش فاك انه نحسب، اللي هو برنامج يحسب عليه كذلك كالكوليشن هيتنج اند كولينج لود استيميشن، لكن احنا ما راح نستخدمه هون الار اتش فاك في عمليه حساب اللود استيميشن، راح نستخدمه فقط في عمليه حساب البريشر لوس للسلكشن فان للفان. طبعا نحكي عن التايبير انواع الهواء اند كالكوليشنز بريشر بالانس، كذلك حساب عمليه البريشر بالانس. فاذا عندي بدي احسب انا البريشر بالانس، قيمه البريشر بالانس على اساسها انا بيتم اضافه كلين هواء نضيف هذا الهواء على عمليه موازنه الهواء، اما انه الهواء يكون زايد او ناقص. اذا كان ناقص الهواء بشكل ما بنسبه معينه انا بدي اعوضه بهواء كلين، ايضا اذا كان زايد بدي اقلله واعمل عمليه تقليل لهذا الهواء من خلال عباره عندي الاكزوست اير، الهواء العادي من الخارج. طبعا هذا كله بدنا نطبقه على مخططات الاوتوكاد. ويهمنا جدا نطلع من هاي الدورة كمعلومات نحكي انه احنا ما بنعرف شيء بالاتش فاك، نسبة معرفتنا 0%. منيح جدا اذا انا طلعت من الدورة فاهم من الكونسبت المفاهيم 70%، بعد ذلك بضل عندي عملية إنشائي. إذا تبعنا مع بعض شباب خطوة بخطوة إن شاء الله بنصل إلى إنه قادرين إنه إحنا نكون عارفين كيف نحسب لشو ما كان عملية عملية حساب الكولينج هيتنج أند كولينج لود استيميشن. يعني أنا قادر إني أعمل عملية تكييف لهذا المبنى. تكييف يعني أنا بحكي تكييف صيفي وشتوي، يعني كولينج أند هيتنج يعني بالصيف وبالشتاء. قادر اني انا اعمل عملية حساب عبارة عندي تكييف لهذا مبنى او منشأ، وشو آلية الاختيار من حيث الكوست. انت كمهندس بتفيدك انك انت تكون واثق من حالك في عملية انك انت تقول لا انا بدي اختار هذا نظام التكييف او هذا نظام التكييف، احنا بدنا نصمم هيك نعمل هيك بناء على شو شباب، بناء هذا الاشي على الكوست التكلفة اللي عندك وعلى كذلك جهدك في التصميم انه اللي بيختصر معك وقت معين. فهذا ان شاء الله راح نحكي عنه باذن الله.
إن شاء الله شباب، هاي الدورة غنية جدا بمعلومات. إن شاء الله راح نعطيها في الاتش سيستم، ودورة الاتش سيستم كذلك. إن شاء الله شباب راح نتابع ملحوظاتكم على هاي الدورة إن شاء الله، ونصل معكم خطوة بخطوة إلى أنكم تكونوا فاهمينها وتصلوا بنسبة 90% أنكم تكونوا مهندسين قادرين على عملية تصميم تكييف وتبريد لأي منشأ بإذن الله. يعطيكم ألف عافية شباب.